عسلامة، اش نحويلكم؟ اليوم باش نحضروا البنيدق التونسية الزمنية. هذا باش نستحقوا 300 غرام لحم مفروم بالدهون متاعو، بقري ولا علوش، مغرفة صغيرة فلفل أحمر بودر، مغرفة متاع تابل وكروية تونسي البنين، مغرفة صغيرة متاع نعناع شايح مرحي ومعاه بسباس مرحي، هذا اختياري أما يعطيكم بنة كيف ما بنة المرقاز التونسي، مغرفة صغيرة فلفل أكحل كيفها كركم، ومغرفة صغيرة معبية متاع ملح. نعجلوهم مليح للي نتحصلوا على ال texture هذيا. نجمو نستعينوا بالماء، نعملوهم كعيبرات كيما نشوفوا. نحضروا ماء يغلي ومعاه كمية مناسبة من زيت زيتونة ونسقطوهم بالكعبة بالكعبة، نخليوهم يغليو مليح حكاية ساعة من زمان للي يقفوا على زيتهم. نتأكدوا باللي ما عادش عنا حتى ماء بالمغرفة، نهزو المغرفة نعبيوها نلقاو كان الزيت ونبداو نسمعوا صوت القليان، نجمو نسكروا عليهم، نستنيوهم يهديو ونحطوهم في حكك.